كيفكم؟ اليوم فيديو حيكون guys راح اشتغل بيطرية حيوانات. طبعا هاي الفكرة جت من التحديث الجديد في map البيوت. قبل لا نبدا الفيديو لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس. يلا هلا نروح. مرحبا، أنا هون جاية لحتى حيوان كلب من هون، في عندك؟ ايه اكيد في عندي، هلا رح اجيب لك ورح ورجيكي احلى الكلاب. في عنا هذا الكلب من فصيلة نادرة كتير وحلو، واذا بدك تاخديه هو كتير رخيص وبسعر كتير حلو. wow كتير حلو، بدي اشتريه. شكرا شكرا، رح اعطيك المصاري واخذ الكلب. الحمد لله اول زبونة تمت على نجاح. خلينا هلا نستنى باقي الزباين. oh guys جت لعنا زبونة. مرحبا. اهلا، انا حابة اشتري من عندك قطة صغيرة، في عندك؟ ايه اكيد في عنا، كل شي عنا موجود. تفضلي اورجيك البسس. عنا هدول كل القطط الحلوين، فيك تختاري اي قطة بدك اياها. okay تعي نتحاسب يلا. ذا كمان زبون تاني تم على نجاح. أول مرة بشتغل مهمة وما بيكون فيها مصايب. أوه مرحبا أستاذ، شوف تفضل شو بدك؟ بصراحة أنا قطتي مرضانة شوي وما بعرف شو صار لها وما عم تاكل. okay تعال نفحصها. تفضل أستاذ، يلا وصلنا على القسم تبع الطب، يلا تفضل لنفحصها. أستاذ هلا رح أفحصها، يلا شوف شو فيها. أستاذ لازم تعطيها الدواء لمدة أسبوع لأنه هي ما عم تقدر تاكل لأنه معها مرض شوي، فإذا بتعطيها هذا الدواء لمدة أسبوع أكيد قطتك رح تتعالج، رح تصير كتير منيحة. شكرا إنك عالجتي بستي، شكرا. أنا كتير جعت، خليني أروح أتغدى لي وبعدين برجع. مرحبا، حابة أطلب من عندكم دونات وعصير وردي، في عندكم؟ إيه أكيد، يلا رايحة أجيب لك. تفضلي هذا العصير الوردي، بتمنى إنه هو يعجبك. أوه شكرا كتير طيب. أوه هاي كمان طيبة. تأخرت على المحل يما. طعميت كل القطط، خليني هلا أطعمي هاي البسة. رح أروح أجيب لها أكل، خليه مفتوح عادي ما حيصير شي. جبت لها الأكل للبسة. وين باقي البسس؟ وين اختفوا باقي البسس؟ يا ربي ما ضل إلا قليل. يا أكيد هربوا. يا ربي هلا أنا شو رح أقول لمديرتي بس ترجع؟ أكيد رح تبهدلني. يا أمي جت مديرتي. مرحبا مدام. أهلين يا جوجو، شو وين الباقي القطط؟ وينهم مو مبينين؟ بصراحة مدام هربوا. okay guys مثل ما انتم هلا شايفين انا انطردت، واستنوا part 2 لنشوف شو رح يصير معنا. وبس هون كنا وصلنا هاي الفيديو، لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، و bye.